شنو يعني لك 20 مارس؟ ايش نقول لك، حسرة 20 مارس وين مفقود، وشكون مازال خالت عليه 20 مارس مفقود. تو نازلين على البين، حتى البين جلطة في الحيط ما عادش خالطين عليه. الدخان الجزائر ما هو ساعات يشدوهم ساعات يسيبوهم، ما فهمتش. معناتها 20 مارس متاعنا ما يخلطش لهنا لتونس، ولا والدخان من الجزائر يخلط هنا، ما فهمناش باش تكيفوا احنا. نعم. على شنو تحكي؟ ما فهمتش. تحكي على شنو؟ نحكي لك على الدخان، على اللي جار، تحكي على اللي جار. قلت لك 20 مارس مش على الدخان، مش دخان 20 مارس. اللي جار الاحمر ما عادش موجود. انا دورناه شيشه شيشه، انا معسل ما تعرفش عليه بالسطل، لا تدري عليه روث بهايم، لا تدري عليه حاشاك، ما تعرفش عليه. ضربات شيشة وقعوا انا في شيء. يا ولدي نحكي لك على 20 مارس، ذكرى 20 مارس، ذكرى الاستقلال، عيد الاستقلال، عيد الاستقلال. في عيد الاستقلال؟ 20 مارس، استقلال تونس، ذكرى الاستقلال بتاع 20 مارس. استقلال بتاع شنو؟ استقلال تونس. بتاع تونس. لا الحق ما سمعتش بيه الحق، ما نعرفش. طليعة هذه وشنو؟ يا ودي طليعة شني؟ ما شنو؟ قلت لك شنو يعني لك عيد الاستقلال؟ لا الحق ما 20 مارس مش طليعة. عيد الاستقلال ما سمعتش بيه. عجب، الشهداء بتاع تونس اللي استشهدوا في الشهداء بتاع شنو؟ أجل تحرير الوطن والاستقلال. لا الحق ما نعرفش عندنا شهداء، لا ما نعرفش الحق، ما في باليش بيه. كيفاش ما تعرفش شهداء؟ باهي ترى سمي لي الشهداء بتاع تونس. نعم. سمي لي على الأقل ثلاثة شهداء. سمي لك شهداء؟ والله ما أعرفش الحق، ما شهداء شكون ما أعرفش. علي شورب. بالله هكا علي شورب، على الشورب شهيد. تو الواحد ينتبه. سامحني مش سفاح نابل. بالله سفاح نابل، سفاح نابل شهيدة. يا ودي كيفاش ما تعرفش الشهداء بتاع تونس والخمسة اللي يحقوا بالشهرة، كيفاش ما تعرفش؟ سايبني تو نعرفهم انا، لا في همي داخل علي رمضان وتقول لي استقلال واستعمار، مالي ومالهم الاستقلال واستقلت، وقتاش استقلت؟ فرنسا هاي كالعادة بارك علينا وباركين علينا، مشي الراس الاصفر جاء الراس الاكحل قال له استقلال. الاستعمار ما هو كان معفس علينا ويسرق في الشعب يسرق في الواحد، والاستقلال شنو؟ ما هو كالعادة زاد عفس علينا ويسرقوا في الشعب وفي الثروات بتاع الشعب، مشاو هما وخلوا جماعتهم هني برا. تيجي تقول لي عن الاستقلال، تيجي نحطك عن الاستقلال ايش؟